لما لقاو ادويه كتباع في الهند ما يعادل 750 درهم، وفي المغرب كتسوى 50,000 درهم. خاصنا نعرفوا هذا الفرق كله هو فين تيمشي وعلاش. سلاسل التوزيع ولا في الاحتكار ولا في الريع اكيد كاين خلل، وخلل كبير جدا اللي كيمشيو المغاربه ضحيته. والحكومه اشنو كدير؟ انا بغيت نعرف غير الحكومه اشنو كدير، من يتحكم في منظومه الاسعار. الا كان عندنا وهذا هي الشجاعه، ماشي الشجاعه هي تفعل الماده 133 ويجيبوا ديال لا الحكومه دارت الشجاعه. انا الشجاعه بالنسبه لي هي الوقيته اللي الحكومه تقول لنا شكون اللي كيتحكم في الاسعار، شكون هو هذا اللوبي اللي اقوى من الحكومه واللي ما قدرش الحكومه انها دير الشفافيه اللازمه، وما قدرش انها تفعل المنافسه الحقيقيه. عندنا مؤسسات معطله، مؤسسات الحكامه معطله، وبالتالي الادوار ديالها معطله بارادات يعني مسبقه ما عرفناش علاش. الشيء اللي كيولي يعني اللي كيدفع الثمن ديالو كما قلت هو المواطن.